الا كتقلب تشري شي عقار، مرحبا بك، عندنا ديما الجديد. ولا بغيتي تبيع كذلك مرحبا بك، نعرضوا لك العقار ديالك للبيع. ما عليك غير تصيفط لنا المعلومات والصور ورقم الهاتف ديالكم ويجيب الله التيسير. نذكركم مشاهدينا الاعزاء، ديروا abonner للقناة ديالكم و j'aime للفيديو باش يبقى يوصلكم الجديد. وكيهمنا الاراء ديالكم، كتبوهم لينا في التعاليق وشكرا. السلام عليكم متتبعينا الكرام، كنتمنوا تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة ان شاء الله. الفيديو ديال اليوم عامر جديد تبارك الله ما شاء الله. القطعة الاولى عندنا فيها هاد الارض للبيع كما كتشوفوا المشاهدين الكرام، ارض خصبة وصالحة لجميع انواع الفلاحة والزراعة. الشكل ديالها مسطحة كما كنقولوا سينية. المساحة ديالها تقريبا 9 ديال الهكتارات. هاد الارض مازال جديدة، يعني ما عمرها ما دازت فيها شي فيرما او شي زراعة ديال الخضروات بحال البطاطا والبصلة، كانت غير كتفلح الفلاحة عادية موسمية. فيها 250 شجرة ديال الزيتون، شجر كبير مثمر كما كتشوفوا في الصور، كيعطي الغلة ما شاء الله. داير بها كاملة على شكل جوج الصفوفة. الوضعية القانونية ديالها titre foncier، الكتابة عند ال notaire. بالنسبة للماء، جاي ليها الماء من السد اللي نواحي ديال صفرو، من تما جايبين الماء. الثمن ديالها كيقول مولاها 45 مليون وقابلة للنقاش. الموقع ديالها جات بين عين طاوشطاط وسبع عيون، المنطقة فلاحية بامتياز. بالنسبة للطريق جات في ملتقى ديال جوج طرقان، موقع استراتيجي بامتياز. الرقم ديال مولاها 06 68 39 32 87، 06 68 39 32 87. هذا الرقم فيه الواتساب اللي كتبت ليه الله يسخر ليه. القطعة الثانية عندنا فيها واحد الأرض للبيع بطبيعة الحال. المساحة ديالها 913 متر مربع. فيها فيلا مبنية على المساحة 186 متر مربع، مجهزة، فيها جوج طبقات والسطح فيه استوديو. الفيلا تبارك الله تجهيز كما كتشوفوا في الصور، مجاورة للغابة. ديك الغابة مكرية لمولات الفيلا، اللي غادي يشري غادي يدوز له داك الكرا، غادي يبقى يستافد من حتى هو من داك الكرا ديال ديك الغابة. مولات العقار كتقول انها تقبل التبادل، اللي عنده شي فيرما ولا شي فيلا صغيرة تشوفوا بيناتكم وتتفاهموا الله يسخر. الوضعية القانونية ديالها دفعات الاوراق ديال المحافظة عاد كيدفعاتهم. الموقع ديالها في جماعة المنزه، طريق عين عوده، مجاوره مع الفيلا ديال احمد التوفيق الرباط. الثمن كتقول مولاتها 850 مليون. الرقم ديالها 06 00 27 90 88، 06 00 27 90 88. والله يسخر للجميع، اللهم يسر ولا تعسر. هنا غادي نكونوا سالينا الفيديو ديالنا اليوم. متتبعينا الاعزاء، كنتمنوا لكم التوفيق للبائعين والمشترين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.